حبيب اقدم موكب موجود هنا براس البيشه يخدم الزوار. شلون عافيتك؟ حبيبي. شلون جبالي تجين تخدمين الزوار؟ شلون صارت عندك؟ أنا ما أول كنت مرة هنا. ماكو احد. ما كنت هنا. زين. كنت ويا المشاية امشي. إيه. صارت المشاية قبل لا تصير هذا المكان. من يا سنة؟ من صارت المشاية ما ادري 2012 13 جي. ولادي اثنين عندي. ولد اثنين؟ اي، واحد عمره 12 لو 13، 2003 هو. هذا الحكي بال 2015. قالوا نريد نحط لنا موكب على الشارع، اول مرة ما رضيت، عاندت ما ادري شنو. مو عاندت انه انا ما اريد اخدم. ما عندي احد. يعني يحتاج لك تريدين إي توفين طبعاً. على اتم وجه، ما تريدين شلون ما كان. اريد أن خدم، اريد أن مكان عدل، اريد هاي انا على شارع العام عاندوني ما ادري بيهم. راحوا سووا الموكب كملوا اجوا يعني قالوا يمك يمك، قالوا اريد فراش، قلت لهم إيه هذا فراش المن؟ قالوا وليد اسمه حسن وياهم. والله ابكي يا ابا عبد الله، انا العاندي صارت. ووسيت انه ما يسوون موكب وسووا ولد الموكب. دخيلك يا ابا عبد الله، والله تبكي. ظليت سنتين على ذاك الشارع. اجى صديق لابو حبيب من صارت هنا المشاية. هذا الشارع يشيل هيك كان صور حمدان وذول الله يرحمهم حاطتين من ناس ستوته حاطته وقاعدة. بالغاز ما الله قاعدة بهالمكان، هذا مكان صغير كان ما بي احد. وبس كلها انا تجي بعدهم بالبداية. اي بعدها بس انا والحاج ثاني الاخر زاير يمشي امشي وراه. يعني.